اخوات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير. السلام عليكم ايتما السماده، نتمنى خاتي كلنا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الطريقه ديال السليلو كيف تنديرها انا. الطريقه ديالتي سهله هسه ان شاء الله. غادي نشارك الزميطه مجلس تكاخنك. بالنسبه للسليلو ديالنا كان عندي واخده اللوز وكنمسحو وكنديرو في الفران يتحمر مع واحد شويه الزيت وتنخليه بالقشره ديالته. وعندي الجنجلان اللي غسله بطبيعه الحال، كلشي كيعرف يغسل الجنجلان وينقيه يعني بلا ما نحتاج ندير دوك المراحل. عندي الجنجلان هنا غسلاه ومنقياه وحمرت وقليته وطحنته، هانتوما كيف كتشوفوا طحنته مزيان. وعندي الجنجلان هنايا حتى هو نفس الطريقه، هذا محمر وخليته صاين. وعندي هنا القرفه وعندي النافع حتى هو ديجا مغسول ومنقي ومطحون. وعندي المسكه الحره اللي دكاها مع شويه ديال السكر، هي كيف كتشوفوا. وعندي السكر كلاصي، انا ما كنديرش العسل فيه لانه العسل الا بغيتي تكون المده طويله بلاش يدير بنادم هي السكر سقي. وعندي تقريبا 2 كيلو ديال الطحين اللي محمره، 2 كيلو ديال الطحين محمره. ميطانو تحتاج الجنجلان ني السردخ مزيان، يعني كلشي تيسنى ديال السرد الجنجلان نقات دواناه حمرت صدخت هاتين. غوري داد اللوز نكينتين دات غير شويه نزيت ياخذ كفران ودات فساق دات المهم مسح اللوز مزيان ياخذ كفران سلق شرانس يحمر شويه الزيت غير شويه الزيت يقلا صدخته يمشي ولا الزادخ نكدا الزادخ شويه مزيان شويه ولا الزادخ غوري شويه الجنجلان وتجي اختي يصحى. غوري القرفه تحتاج القرفه تحتاج خي النافع شي حبه حلاوه النافع تحتاج خي شويه السكر شويه المسكه حره تزادخ تتزاخد نتا شويه السكر تحتاج شويه السكر كلاصي وردت كاخ تمنت يسليلينو يزميطانو باش غادي طول المده لحقاش مش ديسيخ تمنت وريت طول المده. غوريا كور 2 كيلو نوكر الفورس نحمرخ 2 كيلو ديال الطحين كندير ليها كيلو ديال اللوز. 2 كيلو الطحين تندير كيلو د اللوز، كندير كيلو ونص ديال الجنجلان اللي كندير السكر على حساب الحلاوه، تندير واحد 2 معالق ديال القرفه، تندير واحد 2 معالق ديال النافع، تنخلي الجنجلان هو صحيح. كندير تنخلط هنا الزبده والزيت، الزبده والزيت اللي كنخلط. بالنسبه للزبده كنديرها كتذوب وتنبدا نحيد هذيك الكشكوشه ديالتها باش ما يبقاش ليا فيها الماء، وتنضيف عليها شويه الزيت. المقادير نسليلونو تحتاج خمس زميطه، تحتاج 2 كيلو نواكر، تحتاج كيلو اللوز، كيلو اللوز ورتصديق نكون تصدق اللوز مزيان تحتاج خام يمشي، تحتاج كيلو ونص الجنجلان الناصديخ هاد شويه وريزدي، تحتاج السكر على حساب الحلاوه، تحتاج المسكه الحره، نتزيخ شويه القرفه، تحتاج خيان سنه المعلقه النافع، سنه المعلقه ونص القرفه، الزبده نتا الزيت هاتي الوان. بسم الله دتكاخ بكر نتا مزوارو غير تزايد الجنجلان تندير الطحين كنضيف عليه داك الجنجلان تنضيف عليه داك اللوز تزيد غير اللوز تزيد الجنجلان هاد نوري زين تزيد هاد الجنجلان اللي ما مطحونش ديك المسكه الحره اللي طحنتها مع السكر كلاصي تزيد مع السكر تزيد المسكه الحره
كندير القرفه، تكخ القرفه، تكخ النافع، تنزيد النافع، تكخ السكر كلاصي، تنضيف السكر السقي. تنخلط هادشي مزيان، تنحاول نخلطو هكا، تخلط مزيان. من بعد تخلط من بعد مين تنخلط مزيان، تنحاول نخلط هادشي مزيان، تحاول تخلط مزيان. وغادي نبدا نضيف ديك الزبده شويه بشويه، هي ديك الزيت. وغادي نذوق الحلاوه اللي كيبغي، اللي كيبغي يديرو حلو تيزيد السكر. انا بالنسبه لي ما كيعجبنيش السليلو حلو بزاف. تخلط خام يمشي مزيان. ديك الزبيده مع الزويده نضيف غير القياس، هاد زايد شويه الزبده من الزيت قاس القياس غادي نحاول نخلطه. تنبقى ندلك بحال هكا. هو اصلا السليلو راه كيبغي يدلك، تدلك مزيان. ديك الزيت اللي بقات هي وديك الزبده، وغادي نعاود ندلك مزيان. زيد الزيت اللي كيما الزبده، غادي ندلك مزيان. هو اصلا راه واخا ما غير يبقى حتى الغدا غادي يطلق القوام من بعضياتو، غادي يولي معلك. هانتوما شوفوا كي تيتجمع، الباقي غادي يطلق القوام بعضياتو. الجنجلان غادي يطلق، داك اللوز غادي يطلق الليدام ديالو. هانتوما شفتوا غادي يبقى حتى يطلق الليدام بعضياتو. نتلاقى معكم ان شاء الله بالشكل النهائي. من بعد تتجخر يرزم لي دامن صدري مجمع، خليتوني الشكل النهائي ان شاء الله. هذا هو الشكل النهائي ديال السليلو ديالنا. هانتوما شوفوا كيف تيجي رائع. نتمنى هذا الفيديو تعجبكم وتبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم، وديروا لي لايك وتشاركوا في القناه ديالي عالم سعاد وورد. المهم هذا الشكل نسليلو نخليه يتكملخ. مشاهدي غدا يعلك. نتمنى خداوني يعجب الفيديوهات. تشارك من القناه عالم سعاد وورد، وتتويه اللايك، تبارطاجيو الاصدقاء النون الحباب النون. بسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله. نتمنى هذا الفيديو تعجبكم، وبسلامه عليكم الى فيديو قادم ان شاء الله.